أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعاذنا الله منه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمة الدنيا والآخرة اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا كريم. اللهم أكرمنا ولا تهنا. لله ملك السماوات والأرض. سبحانه وتعالى جلال الله. يخلق ما يشاء سبحانه وتعالى. يهب لمن يشاء إناثا. الحج محرم وصل كمان من آخر الليل احنا. أيوة صح. صلاة على النبي. ويهب لمن يشاء أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. صلي على جمال النبي. صلي عليه. جلح كده. حاضر يا عظيم. ايوه يا شيخ. نكمل الصح. ويجعل من يشاء عقيما. عليم قدير. الله عليك. لله ملك السماوات والأرض. يخلق ما يشاء. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. لله ملك السماوات والأرض. يخلق ما يشاء. يخلق ما يشاء. والله. لله ملك السماوات والأرض. يخلق ما يشاء. يهب لمن يشاء
يكرمك يا حاج. الشيف حد زعلان؟ الشيف زعلان ما تصورليش توت الهندر خالص. ازاي؟ صياش قاعد يجيبهم. قاعد يصور محلو. صياش عندنا صورة صياش. ايوه محمد الحاج ركز بس شوي. ايوه. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما هو العليم القدير. جميل يا عم الشيخ، جميل والله. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. على جمال النبي. بسم الله. الله الله ويفتح عليك محمود. كمان وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. يا رب يا رب يا رب. الله يفتح عليك. أو يرسل رسولا فيوحى بإذنه من ايوه يا شيخ محمود. إنه عليم حكيم. نعم سبحانه وتعالى. الله سبحانه. ويفتح عليك. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. الله يكرمك. الله حفظ الله الله ورحمكم الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله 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 الله. وكذلك أوحينا
يا رب يا رب. الله يا السبع هو كريم وهو أكبر. الله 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 كريم. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه صلى على سيدنا رسول الله. يا شيخ محمود وكذلك اوحينا اليك. الله الله اكبر. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء الله الله الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء نعم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا الله نعم نعم. ايوه يا شيخ محمود الله يفتح عليك. ارحم والديك ثاني. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم الله اكبر عليك. علوم القرآن والله يا شيخ محمود. بارك الله فيك. وكذلك جعلناه روحا من أمرنا سلام. الله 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 الله.
حينا يا مولانا. الله إنا كلمة ياسين. الله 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 الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا كنت تدري ما الكتاب ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الله يا مولانا الله الله يكرمك. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. صراط الله الذي له ما في السماوات والأرض. سبحانك يا رب. ألا إلى الله تصير الأمور. ألا إلى الله تصير الأمور. الله. ألا إلى الله تصير الأمور. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي
فجعله غثاء أحوى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما ايوه يا شيخ محمود. الحكومه عاوزاها، محدش عاوز لنا كلام معاها تاني. الله اكبر. ايوه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. ايوه. الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. اولها سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء. سنقرئك فلا تنسى إلا ما صلي على جمال النبي والنبي لا نسمع. الله اكبر. لا هيقولها لازم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. سبحانه وتعالى. الله اكبر. منور والله. اسم ربك الاعلى. انا العشر بعد الخشم ما فتحتوش ابدا. حياة جد الشيخ صديقنا نسمع الله اكبر. ما سمعت الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك يا مولانا. مفيش محمد. نقولها سبح اسم ربك الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شيء والنبي ثاني. الله يرحم ابوك. ايوه اي والله. الله يرحمه سامح. الله يبارك فيك يا ابو سامح. إنه يعلم الجهر وما يخفي. سبحانه وتعالى. سبحان عالم السر والأخفى. الله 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 الله. الله أكبر علينا كلنا والله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحانه وتعالى. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله أحوي سنقرئك فلا إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر. صلى الله عليه وسلم. فذكر صلوات ربي وسلامه عليه. فذكر نفعت الذكر. تفسير يا مولانا. وهو أكبر. وهو أكبر. فذكر صلى الله عليه وسلم. فذكر نفعت الذكر. نعم. الله اكبر عليك. الله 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 أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء
عليك يا مولانا. صلي على جمال النبي. الله اكبر عليك والله. الله الله. إنه يعلم الجهر وما يخفي. سبحانه وتعالى. سبحان عالم السر واخفى. ونيسرك لليسر الله عليه فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها يا مولانا. الله يعطينا ويعطيك الصحة. جميل والله جميل. الله يفتح عليك. الله يعطينا ويعطيك الصحة يا مولانا. فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ايوه ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الله لا حول ولا قوة إلا بالله. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. الصحة يا مولانا. الله جميل والله يا بيت العلم جميل. الله يعطينا اي والله. الصحة يا مولانا. الله يفتح عليك. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
شوف الفاتحه والدعوات لسه دعوات يا عم مدبولي والله لا ربنا يديك الصحه والعافيه الله يكرمك يا شيخ. الاولاد مقبول. براحتك دلوقتي على كيف. قد أفلح من تزكى الله اكبر. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير الفاتحة وحياة الرسول وألف لام ميم وآمن الرسول حياة النبي واليوم. إن هذا لفي الصحف الأولى الله الله. مشتاقين يا عم الشيخ. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. اشكر الله صل على جمال النبي. الله أكبر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله اكبر. الله الصمد الله يكرمك. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد أحد فرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا شيخ محمود. نعم. الله يعطينا يعطيك الصحة يا مولانا. سامح لك. الله يا سيدي. عايزين نسمعها ثاني. النبي يقول هو الله من وراك يا مولانا. ثاني وحياة الصديق. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستاذ. ايه العلم ده يا عم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمة الدنيا والآخرة. الحمد لله
إياك نعبد وإياك نستعين يا رب يا رب يا رب. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد محمود استنى يا شيخ. إياك نعبد وإياك نستعين يا رب يا رب. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه خليك على جد الشيخ صديق اعمل معروف. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله يرحمه. الله يكرم لك انك يا مولانا. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. جد الشيخ صديق برضه حياة صح. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله يكرمك بصحتك وعافيتك. امين يا رب. إياك نعبد وإياك نستعين يا رب يا رب. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. نعم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب. ايوه يا شيخ محمود. الله اكبر. الله يكرمك بنور عينك ويكفيك شر المرض. نعم يا سيدي نعم. والله مشهد. فيه هدى للمتقين. الله. نعم. فيه هدى للمتقين. فيه هدى للمتقين.
فيه هدى للمتقين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ايوه ايوه يا حاج محمود. غير المغضوب عليهم ولا الله يقويك. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. نعم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا شيخ واجبر خاطرك. الله يقويك. الله جميل. شكرا والله. شكرا من الشيخ احمد من ابنود. ذلك الكتاب لا ريب فيه الله هدى للمتقين. ايوه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله الله. نعم نعم. يا سلام. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. كده. الله الله. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الله النبي يا شيخ الله يحن عليك. الله يكرمك. يا عم صدقنا الجنة. يا رسول الله. الله الله. صوتنا وجعنا والله. أولئك
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. محمود